نحييكم من مطعم قص سورية، ودير بالك عليه، احلى قص دجاج وقص لحم عجل عراقي. ابو الماطر منور عيون الحلوتي، شلونك قلبي؟ شلون قلبي؟ كلك حركات. لحم عجل عراقي من مطعم قص سورية، سعر كيلو 50,000 دينار. كل انواع المقبلات. حبيبي الغالي، وعليكم السلام. ايضا قعدة عوائلنا الكريمة في مطعم قص سورية، دير بالك عليه. عاشت ايدك ابو اسد.